ليش كلكم بتهربوا بس تسمعوا هالكلمة؟ ليش؟ انت بتعرفي اني بحبك. ما في مرة بالدنيا ما بتحس إذا الرجال اللي قدامها بيحبها ولا لا. عبد خلص، عبد اتركني روح. أنا ما أجيت لعندك لحتى ضل هون. لكن ليش جيتي؟ أجيت لأني بعرف إنك مستحيل تأذيني. أجيت لأنه أنا بحاجتك مثل ما أنت كنت بحاجتي. أجيت لحتى آخذ القوة منك لهالأيام اللي بقيانة. أجيت لأني مرة متجوزة، جوزها غايب، واللي بده يرجعه هو اللي بيحبني. خلاص خلاص عابد، اتركني روح. أنا بعرف إنك ما راح ترجعه، قلبك رح يمنعك، لأنه باللحظة اللي رح توصل له أنت بتعرف إنك رح تخسرني. كلهم كانوا مصرين يشوفوك هيك، أمك وبنتك اللي رسمتك، إلا أنا كنت مصرة أشوفك بعيون حدا حبك. إيه؟ حبيتك، حبيتك بقوتك، بضعفك، وبقسوتك، وبجبروتك، بظلمك لحالك. حبيتك، بس هذا الحب ما خلق لحتى يعيش، ما خلق لحتى يعيش.